بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 30. الموضوع الثاني من مواضيع الإنشاء في الوصف هو بيتي. جيد. فهذا الموضوع يتعلق، هذا الكاتب يتحدث عن بيته، يصف لنا بيته، يذكر أحوال بيته. هذا معنى الوصف، وصف الأماكن، وصف المكان. بيتي صحي جميل. صحي أي بيتي يعطي الصحة. جيد. لا يمرض أحد، وإنما صحي من حيث الصحة. بيتي مناسب وجميل كذلك. غرفه واسعة. غرف جمع غرفة. جيد. غرف هذا البيت واسعة، ونظامه بديع. بديع أي جميل رائع، يدخله الهواء النقي، الهواء الصافي يدخل من كل جانب. أمامه حديقة غناء. غناء أي مكثفة، كثيرة الأشجار والأزهار. الأشجار كثيرة فيه، والأزهار كذلك كثيرة فيها، والفواكه والثمار. يتألف بيتي من دورين، بيتي مركب من دورين، ويوجد من دورين بمعنى من طابقين. ويوجد في الدور الأول غرفة الاستقبال ذات المقاعد الوثيرة. أول دور التحتاني في غرفة الاستقبال، وهذه غرفة الاستقبال فيها مقاعد وثيرة. مقاعد جمع مقعد، المكان الذي يجلس الناس عليه. جيد. والوثيرة بمعنى الناعمة اللينة، وقد زينت بأجمل الستائر. هذه غرفة الاستقبال زينت بأجمل الستائر، علقت فيها ستائر جميلة، وتقع فيها العين هنا وهناك على باقة من الزهور. إنسان عندما يجلس فتقع عينه هنا وهناك على باقة من الزهور، يرى أينما يرى، ينظر هنا وهناك باقة من الزهور. باقة بمعنى مجموعة من الزهور، من الأزهار. ومكتبة صغيرة تسترعي الأنظار. هنا مكتبة صغيرة كذلك في هذا الدور الأول، وهذه المكتبة الصغيرة تسترعي الأنظار، تستجلب الأنظار. ويوجد بها إلى جانب ذلك موقد لدفء في فصل الشتاء. ويوجد بها إلى جانب ذلك، إضافة إلى ذلك، في هذه الغرفة هناك موقد كذلك. موقد مكان الوقود. جيد. هذا ما نسميه تشولا، لدفء. جيد. حتى الإنسان عندما يشعر بالبرد في فصل الشتاء فيتدفأ هنا. ثم تليها غرفة الجلوس. بعد هذه غرفة الاستقبال، بعدها مباشرة غرفة الجلوس التي تجلس فيها أو عفوا يجلس فيها الضيوف، وبها بعض المقاعد والبسط ومنضدة. في هذه الغرفة، غرفة الجلوس، بعض المقاعد كذلك موجودة، البسط كذلك موجودة، ومنضدة كذلك. منضدة بمعنى الطاولة. وفي الزاوية رفوف عليها كتب. في الزاوية، في النواحي، في الناحية هناك رفوف جمع رف. الرف بمعنى سلف، عليها كتب. ثم المطبخ، بعده مطبخ يحتوي على فرن، فيها فرن وثلاجة، ورفوف عليها بعض الأواني والقدور. في هذا المطبخ كذلك رفوف، وعلى هذه الرفوف بعض أواني وكذلك القدور، جمع قدر، ما يطبخ فيه الطعام. وبجانبه غرفة الطعام مربعة. مربعة أي
ذات نواحي 4، وعلى أحد حيطانها رفوف طويلة، على أحد جدرانها حيطان بمعنى الجدران، الحيط هو الجدار، رفوف طويلة ملأى مستلزمات المائدة، كل ما يتعلق أو نحتاج في المائدة من الأواني والأشياء، الصحون والملعقة والشوكة، كل ما يتعلق بهذا، والكؤوس والأباريق والدوارق، كل هذه الأشياء موجودة، يعني مملوءة هذه الرفوف من هذه المستلزمات. وفي الزاوية حمام للاستحمام، حمام للاستحمام ليس المرحاض. وفي آخر الممر، عندما هذا في آخر الطريق، الممر الطريق الذي الإنسان يمر به، غرفة للنوم، هناك آخر شيء غرفة للنوم الناس ينامون فيه. طيب، هذا كان الدور الأول. أما الدور الثاني، الطابق الثاني، ويتألف الدور الثاني، يتركب الدور الثاني، الطابق الثاني، من 3 غرف واسعة. طيب، فيها 3 غرف واسعة، واحدة لي ولأخي، والثانية وهي أكبرها. جيد، الثانية أكبر الغرف ال3 هذه، فهذه الثانية مخصصة للأخوات ال3، والثالثة للضيوف. نعتني دائما بنظافته وترتيب أثاثه، نعتني دائما أي نهتم دائما بنظافة هذا البيت وترتيب أثاثه، ترتيب أغراضه. أثاث بمعنى أغراض، أشياء، الأمتعة، والمحافظة عليه، وكذلك يعني نحافظ عليه حتى يكون جميلا، يعني نهتم بالمحافظة عليه حتى يكون بيتنا جميلا. جيد. فالأسئلة: اقرأ النص وافهمه. أنت اقرأ هذا النص وفهمه، ماذا يعني هذا النص، واشرح الكلمات الصعبة أوضحها في جمل مفيدة. ما هي أهم الجمل الوصفية؟ استخرج أدوات الربط التي في الموضوع. نفس الأسئلة المكررة التي سألناكموها في الموضوع الماضي. ولكن يؤسفني شيء واحد، وهو حتى الآن لم يحل أحد من الطلاب ولا من الطالبات التمارين للدرس الماضي. هذا الشيء المؤسف الأول. والشيء المؤسف الثاني، أننا كلفناكم بحفظ فوائد لغوية رقم واحد. هذه فوائد لغوية كان يجب أن تحفظ حفظا متقنا، ولكن يؤسفني كذلك أن هذه فوائد لغوية أيضا لم يسمعنا أي طالب. فماذا نفعل؟ لا أدري. إذا استمر الوضع على هذه الحال، ثم نتفكر في الأمر. جيد، ثم نتفكر في هذا الأمر، وهذا طبعا يضرنا جميعا. وأذكر الطلبة والطالبات، كثير من الطلبة ليس كثير، وإنما أقول جل الطلبة ما عدا 1 أو 2، وبعض الطالبات، أو أقول كثير من الطالبات كذلك، هؤلاء يتبقى لهم التمارين الماضية. فهذه التمارين الآن لا ينبغي أن ترسلوها، ليس ضروري أن ترسلوها في المجموعة، أوقفوها عندكم، أكملوها، اكتبوها. ثم أي طالب أنتم تعرفون، أو أي طالبة أنتم تعرفون أنها أذكى طالبة أو أذكى طالب، أن ترسلوا هذه التمارين إليه حتى هو يصحح لكم.
إذا كانت طالبة بالنسبة للطالبات، فإذا هن يعرفن طالبة واحدة أنها أذكى الطالبات، جيد، فالأخريات يرسلن تمارينهن إليها حتى هي تصحح لها أو لهن عفوا. ولكن بالنسبة لي فأنا أريد تمارين درس الماضي، الموضوع الأول حول مدرستي. هذه التمارين أنا أريدها في المجموعة فحسب، هذه التمارين لا غير، جيد. ومن هذا الدرس كذلك بيتي، منها كذلك هذه التمارين أريدها في المجموعة. أما التمارين القديمة فابقوها عندكم، وإن شاء الله يعني تؤجرون على الكتابة وتستفيدون كذلك في نفس الوقت، ولكن ما تسنى لنا الفرصة حتى نحن يعني نمر عليها أو نصلحها. حاولنا كثيرا ولكن أشغال كثيرة، فنعتذر إليكم عن التمارين الماضية. وبما أننا بدأنا في الإنشاء الآن، جيد، فهذه التمارين أريدها في المجموعة. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.